أهلا بكم مرة جديدة في القناة، وأهلا بكم في أول توتوريال يعود بداية notre série de vidéos sur la programmation orientée objet en Java. في هذه الفيديو راح نعملو une petite introduction en Java ونجهزو l'environnement de développement et نبدو نكملو le reste de cette formation. Donc voici le plan اللي راح نمشيو عليه. راح نبداو بالinstallation du JDK. Ensuite نconfigurو le variable d'environnement Java Home. Ensuite on installe l'IDE IntelliJ. Ou enfin créer notre premier programme en Java ou lançons ياك نتأكدوا عن tout est fonctionnel. Donc Java عبارة عن langage de programmation لغة برمجة يقدروا يعدلوا به ياسر من les applications surtout les applications موبيل اندرويد يعدلوا أكثريتهم يعدلوا بجافا. المواقع الإلكترونية زاد يقد حد يعدلهم بلغة برمجة جافا. دونك أي فكرة تجي لرجاج أي بروجرام يقد حد يعدلو بجافا. وجافا ما هي لغة البرمجة الوحيدة، خالقين ياسر من دوت لانجاج دو بروغراماسيون. كل لغة تتخصص في مسألة معينة، يقير جافا من اللغات اللي قد يعدل بها رجاج ياسر من السائل. دونك من أكثر اللغات البرمجة المستخدمة حاليا ومطلوبة في سوق العمل. دونك ذاك هو الخل اللي نبدأ فيها. دونك أول إتاب كما شفنا في البلان سي l'installation du JDK. ياك نعدلوها يجي حد الموقع ونقول لك اكتب JDK داونلود، واول سيت لا يجي من موقع oracle.com يدخل عليه، وهون يقد حد ينستالي JDK. دونك يحاول انه ينستالي اخر فيرسيون ستابل اللي هي لا فيرسيون 15. يدخل حد للسيت ويكليكي هون JDK داونلود. فوالا دونك يقل تحت selon l'architecture de son système. مثلا نلقى son système Windows يكليك هون ياك يتيليشارجي لو بروغرام. فوالا يأكسبتي لا ليسونس ويكليك على داونلود. فوالا دونك لا يكومونسي لو تيليشارجمون دو فيشي اكزيكتابل، يكليك يحد عليه ويحاني لو تيليشارجمون لي نيوفو. دونك فوالا جي دي كا ديجا تيليشارجيتو. فوالا نكليك عليه دو فوا. فوالا تنفتح لي سيت فenêtre، نكليك على نيكست. فوالا لا تبدا الانستالاسيون فريمون سامبل، ما فيها ياسر من les étapes. juste il clique حد suivant. voilà là il installé. donc ça va prendre quelques secondes, voilà quelques minutes ou c'est tout. donc voilà donc c'est bon, déjà on installe. la deuxième étape c'est optionnel. ياك نعدلو juste ياك نتأكدو عن tout est bon. ياك نتأكدو les اخر les versions من جافا. déjà la deuxième étape ما نحتاجها parce que يعدلوها automatiquement. ياك لا نتأكدو لا عندنا معدل نعدلو نحنا c'est-à-dire la configuration du variable d'environnement Java Home. donc ياك نتأكدو اسكو موجود قاع déjà ولا بديه. يمشي حد ويكتب cmd وتجي cette fenêtre. donc يكتب java c espace -6 version وشوف لا يجي. دونك فحال جاتو مسألة كيف جافا سي وراها رقم 15 ولا 14 ولا 11 ولا 8 يسوى شنو لا فيرسيون اللي اختار حد. انا اخترت كيما شفتو اخترت لا فيرسيون 15. راكم بهم قالوا لي جافا سي 15. دونك هون معناها اني سي بون انستالي، ماني محتاج نعدل لا كونفيغوراسيون دي فاريابل دانفيرونمون. ياك لي فيرسيون القديمين كي لا فيرسيون 8 ولا فيرسيون 7 ولا فيرسيون 11 بيتيتر، هادو لي فيرسيون القديمين. دونك لابد حد يعدل لا كونفيغوراسيون دي فاريابل دانفيرونمون. دونك بحال تركاج كتب جافا سي تيري 6 فيرسيون وجاتو لي الكتبه، ما محتاج يعدل لا دوزيام ايتاب، يتخطى ديريكتومون لا تروازيام ايتاب. بحال تركاج ما جاتو فوالا يشوف معايا لا كومون نعدل لا كونفيغوراسيون دي فاريابل دانفيرونمون. دونك كليكي على ريشيرش ويكتب لا يكتب var وديريكتومون على يجي سيت فينيتر اللي فيها فاريابل دانفيرونمون. يكليك عليها يكليك هون variable d'environnement. voilà environment variables لا son système en anglais. voilà déjà هما زادوا لي هنا كيما قلت لكم. هما ديجا زادوا هون جافا هوم. بحال تركاج ما هي عنده يكليك على نيو يكتب جافا بماجوسكول ما يكتب مينوسكول تيري 8 وهوم بهذه الطريقة. و variable value يكليكي هون browse directory ويقل يكليك على son disque سي
Program Files, يكليك على جافا. فوالا لا يشوف JDK 15. والله لا فيرسيون اللي عنده انا هون عندي نفس الفيرسيون اللي لا فيرسيون 15. يكليك عليها، نكليكي اوكي une deuxième fois و سي بون. نمشي لدرك الباث deuxième étape في هذه الخطوة هي لا configuration جافا. نمشي للباث، نكليكي edit. هما هون كيما قلت لكم هذا كامل ديجا هما معدلينه، دونك هما زادوا هذه درك لك رجاج لما هو عنده كامل يكليك على نيو ويزيد pourcentage، إشارة pourcentage يزيدها رجاج وجافا ماجوسكول underscore اللي هو تيرويد وهوم و pourcentage، وعقب ذاك يدير سلاش بين كيما مكتوب هون، بين تندار مينيسكول هكذا بين، ويعدل دوبل كليك ويدير اوكي. يعني انا ديجا هما داروها لي دونك ما نحتاج نديرها، ويعدل اوكي واوكي. بالنهاية يكليك هنا اوكي سي بون، يقبل عنه سيت فينيتر ويفتحها من جديد، يكتب CMD في لابار دو ريشيرش والارك من يعدل هذه الخطوة يكتب جافا سي فيرسيون الارك اللي تظهر له. يا كان رجاج ظهرت له من الاول كيما قلت لا دوزيام ايتاب ما محتاج يعدلها ديريكتومون يتخطى لا تروازيام ايتاب اللي هي الانستالاسيون دو l'IDE انتيليجي. دونك سي بون كملنا لا دوزيام ايتاب، راح نشوفوا لا تروازيام ايتاب. دونك لا تروازيام ايتاب هي الانستالاسيون دون IDE، وانا اخترت هنا l'IDE انتيليجي باسكو هو اشهر IDE يعمل بالجافا. فم دوتر IDE كيف اكليبس يعني كل رجاج واختياره انا اخترت انتيليجي به اللي هو اشهرهم واشبههم بحسب وجهة نظري. دونك رجاج يقدر انستاليه يسوفي انه يكتب انتيليجي داونلود في جوجل، واول موقع اللي يجي من jetbrains.com يكليك عليه وفوالا. دونك لا يجي سيت فينيتر داونلود انتيليجي ايديا، دونك يكليك على لا بارتي كوميونيتي اللي هي لا بارتي غراتويت، هذه لا فيرسيون التيميت اون فيرسيون بايونت. دونك يكليك حل على لا فيرسيون اللي مجانيه ما محتاج يخلص عليها. دونك يكليك هون ويحاني كلكو سكوند لا هي كومونسي لو تيليشارجمون، يعطوه لو تيليشارجمون دون فيشي اكزيكتابل لا تاي 500 ميجا بايت. يكليك على سيف ولين توفى الانستالاسيون انستاليه كيف ما اللي نشرحوله. يعقل انا ديجا تيليشارجيته دونك ما نحتاج نعلم التيليشارجمون، جوست ديريكتومون اللي نعطيكم كومون انستالو. دونك فوالا لو فيشي اللي تيليشارجيته، لو فيشي انتيليجي، لو فيشي اكزيكتابل. دونك راك اللي نشوفو كومون الانستالاسيون. دونك نكليك حد عليه دو فوا، فوالا. دونك تجي سيت فينيتر كليكي نيكست، كليكي une deuxième fois next. بون يكليك نيكست هذا ما فيش من هنا، كليكي انستال فوالا لا يكرت كلكو سكوند و سي بون. دونك فوالا عقب كلك مينيت وبات الانستالاسيون نكليك يشيكي حد هون ياكي نلانسو لو بروجي، نكليك على فينيش. دونك فوالا تجينا سيت انترفاس نكليك حد على اوكي. فوالا دونك هون جوست تبريم انترفاس يختار حد لو تيم اللي يشتغل عليه، اسكو يدير ليديتور يعود بيض ولا كحل. دونك حسب اختيار رجاج نكليك واحد من هنا نخلي هذا، وهون يكليك حد على سكيب ما محتاج يشوف لي زوتر انترفاس يخليهم كوم بار ديفو ويتخطى. دونك فوالا درك كملت الانستالاسيون. دونك لا تروازيام ايتاب كملناها، راك لا نكريو نوتو بريمير بروجي اون جافا. دونك بور لا كرياسيون لي دو لوجيسيال شفنا الاولين الJDK عقب بدا معاك لينا يمسو انستاليناه وخليناه. دونك ياك نشتغلوا على جافا ولا نشتغلوا على l'IDE. لو JDK الهدف منه جوست انه سي لوتيل اللي تخلينا نقدر نكومبيلو لو كود ونكزيكتو. ياك لو كود بحد ذاته نكتب l'IDE اللي هو راعي انتيليجي. دونك لا نكريو درك في الخطوة لا نكريو نوتو بريم بروجي اون جافا، نكليكو هنا كرييت بروجيكت نيو بروجيكت. فوالا دونك تجيني سيت انترفاس
نكليكي هون جافا وندير next. هون نكليك هون create project from template نكليكي next. فوالا دونك هون يكليكي حد اسم البروجي نقدر نكتب لك first project نبقى. فوالا base package la notion de package اللي نشوفوها après دونك هذا هون ما نحتاج نبدلو فيه شي la notion de package اللي نشوفوها après. Donc voilà, créer notre premier projet. Donc نحاول شوي هون indexer les fichiers اللي صنعنا له indexيهم. Donc نحاول l'indexation توفى. Donc هذه cette interface فيها شي نصائح حد ما هو طابع على cette idée. à chaque fois تفتح ce logiciel يعطيك نصيحة كما تعدل une tâche ولا رواية. Donc يقد حد يشوف next step دائما يعطيك نصائح. سينو رجاج يعرف قاع سو لوجيسيال ولا دونك جوست والله ما يبيت له يشوف هذه سيت انترفاس جوست يكوشي هون ويقبلها. ياك رجاج جديد على سو لوجيسيال يقد يخليها ويقبلها عنه لاكاتيا تم اشاك فوا يفتح اللوجيسيال يشوف نصائح جديد ياك يطبع عليهم. دونك كيما قلت يحاني حد الاندكساسيون توفا. دونك فوالا الاندكساسيون تعدل جوست لي نفتحو بروجي اول مره نفتحو بروجي دونك تجي سيت اندكساسيون. دونك لارك فوالا سا سي نوت بريم بروغرام نحن ما كتبنا شي سي جوست ان تمبليت كرياها لنا لو لوجيسيال يا كان نقدو نلونسوه نتاكدو. دونك هذه السطره لارك السطره اللي مكتوب فيها هذا لو كومونتير دونك قد حد يمحيها لا دي بي وعاد ذاك يكتب لله نقولو يكتب سيستم 100 باسكو لو كود كامل اون انجلي يا كان نحاول نشرحو بالحسنيه طبعا. دونك system.out .print و parenthèse ويفتح دو guillemets ويكتب اي رواية يبقي. دونك نحن هنا نكتبو hello world اللي قلنا عنه نعدلو. دونك كليك حد يكتب hello world ويدير بوين فيرغل عقب لا parenthèse. دونك هذا سي نوت بريم بروغرام كليك حد هون تاب ولا اسباس يعود لو كود بلو ليزيبل. دونك هذا سي نوت بريم بروغرام لين نلونسون نشوف واش لا يخلق. دونك فوالا لونسينا نوت بريم بروغرام واش خلق. هذا اللي كتبنا هون هلو وورد راح يكتبها لنا. دونك البروغرام اكزيكيوتي وكتب لنا هذا اللي كتبنا هون. دونك من نبدلوه مثلا نديرو هلو everyone ونلونسي من جديد لا يكتب نفس اللي كتبت له هون لا هي يعطي شيء هون. دونك هذا سي جوست هذا البروغرام لو بلو بازيك لا جوست ياك نتاكدوا الهدف هون ما هون لا لو كود راك ماني شارح شي عدل لا نشرح باكاج لا نشرحش معناها كلاس معناها بابليك لا كامل نشرحها ابري. يا كان سيت فيديو جوست نشوفوا لي سيت اب دو لانفيرونمون دو ديفلوبمون ونتاكدوا عن توتي فونكسيونيل. دونك لا توتي فونكسيونيل نقدروا نكتبوا نيمبورت كال بروغرام ونلونسو وهذا هو اللي نشوفوا في cette série de vidéos là نشوفوا en détail tous les syntaxes متعلق بجافا. là نشوفوا beaucoup de choses là نشوفوا d'autres projets ولا نعدلوا des exercices ou des travaux pratiques وده كامل. donc وين نعرف من la configuration. donc merci على votre temps وان شاء الله يعود هذا الفيديو عجبكم ونشوفكم ان شاء الله في la vidéo qui suit.